القانون 12 المرض الجسدي وكبت الشعور. كتابتي عن ارتباط المرض الجسدي بكبت الشعور هو شيء لم أتوقع يوما أن يحدث، بل وأنا أخط هذه الكلمات تعلو شفاهي ضحكة عن كمية التغيير التي مررت بها في سنوات معدودة. نعم، أنا كنت طبيبا ماديا عمليا علميا، من المستحيل أن أصدق أن شيئا مثل هذا موجود، بل وكنت عندما أسمع قصصا تتحدث عن شخص مرض من كثرة الهم أشعر أن هذا كلام فارغ، وأن المرض العضوي ذو أصل بيولوجي فقط. وللأسف يملك هذا الاعتقاد أكثر الأطباء اليوم في مجالاتهم. فكم مرة سألك طبيب الجلدية عن طفولتك وما مررت به في بواباتك الثلاثية، أو حاول طبيب الأعصاب البحث في علاقاتك العاطفية والجنسية، أو بحث طبيب الجهاز المناعي في طبيعة الإدمانات التي تعيشها. اليوم أنا متيقن وأعرف أن كبت الانفعالات الشعورية هو نوع من القلق المزمن الذي ينهش في لحمك تدريجيا إلى أن يتجلى في مرض جسدي. أعتقد أن الطبيب فيرويد رأى جزءا من هذه الحقيقة حين قال: المشاعر المكبوتة لا تموت أبدا، هي مدفونة ولكنها على قيد الحياة، وستظهر بطرق بشعة لاحقا. في بحثي في النفس البشرية استوقفني 3 مقولات للطبيب ابن سينا كتبها قبل 1000 سنة من فيرويد. المقولة الأولى: إن قوة الفكر قادرة على إحداث المرض والشفاء منه. هل يا ترى العقل قادر على خلق مرض جسدي؟ وكيف يا ترى هناك رابطة؟ هل هذا أمر حقيقي؟ وكيف يا ترى أدرك ابن سينا مثل هذه الحقيقة التي أهملها وهمشها الطب الحديث؟ وهل هناك سبب لتجاهل الطب الحديث لهذه الحقيقة؟ المقولة الثانية: الوهم نصف الداء والاطمئنان نصف الدواء. هل إذا صدق الإنسان شيئا قد يحدث؟ هل إذا اعتقد بكونه سيمرض أو افترض المرض سيكون هذا واقعه؟ المقولة الثالثة: الطبيب الجاهل هو مساعد للموت. هل يا ترى قد تجد طبيبا جاهلا؟ وكيف هذا؟ هل من المعقول أن تذهب إلى طبيب يملك شهادات أفضل الجامعات ويعالجك بطريقة خاطئة؟ فشل الطب الحديث في فصل العقل عن الجسد، فصار تركيز أي طبيب بشري على الأصل العضوي للمرض، أما تركيز الطبيب النفسي على إعطاء دواء للمرض النفسي. أما الإخصائيون النفسيون فالتركيز على الحلول للأمور النفسية. لكن هذه الثلاثية عبارة عن وحدة واحدة، والجسد مرتبط بالعقل ويتأثر به بشكل مخيف، والفصل هذا يؤدي إلى خلل في التحليل والعلاج في كل من هذه التخصصات. مثال: شخص يعاني قرح المعدة التي لا تستجيب للدواء، واحتار به طبيب الجهاز الهضمي، وعندما ذهب إلى الطبيب النفسي أعطاه دواء للاكتئاب، وبين أنه لا دخل له بالمعدة، فهي من اختصاص طبيب الجهاز الهضمي. وأما الأخصائي النفسي فقد وضح له أهمية البحث عن آراء أخرى من أطباء جهاز هضمي غير طبيبه الحالي. المشكلة هنا هي أن هذا الشخص كان مخطوبا لفتاة يحبها، لكن شخصيته ضعيفة وهو سلبي لطيف بسبب أبيه المتسلط، ففقدت الفتاة انجذابها له بالفترة الأولى وأصبحت غير مكترثة بالعلاقة. انهار الشاب نفسيا لهشاشته العاطفية وتعلقه بها، فبدأت أعراض القرحة بالسيطرة عليه. والاكتئاب بالحقيقة هنا ناجم عن ظروفه التي لم يركز عليها الطبيب النفسي، لأن تخصصه هو التركيز على الأعراض النفسية،
والإخصائي النفسي اكتفى بأن يعزز له أهمية تخطي التعلق بلا ربط لما يحدث بحالته الصحية، أو حتى معرفة تحليل سر هذا التعلق. أين العلاج يا ترى؟ ملاحظة تاريخية: على مر العصور كانت تهتم الحضارات القديمة في ثلاثية الجسد، العقل والروح، وتعتبرها وحدة واحدة تعالج شموليا كتخصص واحد، مثل الإيوفيردا في الهند والماوري في نيوزيلندا. عندما يبحث الأطباء عن سبب مرض معين ولا يجدون سببا واضحا، يلقون اللوم على الجينات، ويسمى مرضا غير معروف السبب، متناسين أن الجينات تحفز من قبل البيئة، فإن نشأت في بيئة سوية ستكون في وقاية من الكثير من الأمراض الجسدية والنفسية. عندما تسمع بمصطلح ضغط نفسي، سيتبادر إلى ذهنك حدث حالي مررت به أقلقك أو ضغط عليك، كمشكلة مادية أو تصادم مع فرد من الأسرة أو خلاف مع شريك أو رسوب في امتحان. واليوم في القواميس الطبية للأمراض هذا ما يتم ربطه كأحد الأمور التي قد تؤدي للمرض، غير مدركين وجود نوع آخر من الضغط النفسي، وهو النوع المزمن الذي يرتبط بالكبت الشعوري التراكمي الذي يبدأ في التكوين منذ الطفولة. أي حدث يمنعك من التعبير عن شعورك كما هو في اللحظة، أو يجعلك تخضع الشعور لعملية تصفية وفلترة وتخرج جزءا فقط منه، يؤدي إلى كبت سواء كان الشعور إيجابيا أو سلبيا. فعندما يعيش الإنسان في صراع نفسي، خوف وعقد نفسية وكبت وتعلق وإدمان ونواقص، وهو غير واع بوجوده، تتحفز آلية ال HPA التي تساهم في إفراز الكورتيزول والأدرينالين لحل الأمر. لكن لعدم قدرتك على إدراك الأمر وفهمه وحله، لا توقف النظام عن الإفراز. يبدأ الخلل في السيطرة على هذه الأنظمة، ومحتوى الدم من هذه الهرمونات والنواقل العصبية يكون مختلفا عن الطبيعي. قسم الطبيب النفسي بيسل كوليك الاستجابة للخطر أو الصدمة النفسية ل3 مراحل، وسنقيسها على طفل يتعرض للضرب من أبيه، أو عليك عندما تتعرض لسخرية من زميل في العمل ولا ترد. المرحلة الأولى: طلب المساعدة. سيبحث الطفل عن أمه لنجدته، ستبحث أنت عن صديق لتخبره بحدث التمادي. المرحلة الثانية: القتال أو الهروب. يتحفز الجهاز العصبي السمبثاوي ويفرز محتواه لكي تواجه أو تهرب. بعض الأطفال يواجه الأب المعتدي لكونه شجاعاً بشكل يفوق المعدل الطبيعي حتى لو ضرب، والأغلب يهرب لأنه يعرف أن القتال لا جدوى منه. ستواجه زميلك، أو إن كنت تعاني عقدة الخضوع ستتجنب الموقف وتهرب. المرحلة الثالثة: التجمد. من الصدمة تفقد اتصالك بجسدك والحدث وتنفصل عن الواقع. الطفل لا يتحرك فجأة، أو أنت في أثناء المواجهة تشعر أنك مشلول وغير قادر على فعل شيء. الطفل الذي لا يستطيع أن يجد حلاً لهذه المسألة سيشعر باللا أمان العميق، لأن لا أحد أتى لنجدته في المرحلة الأولى، مما سيفقده الثقة بأبيه وأمه، وسيظل التحفيز اللاواعي لجهازه العصبي موجود بنسبة طفيفة، وتصنع لديه عقدة الخضوع، بينما يجعله على مستوى الجسد يتعرض لطوفان من التغيرات الكيميائية الضارة على مدار السنوات، وكأنه عالق بالمرحلة الثانية. وأما الثالثة فتجمده، يعني أن كبت الشعور أصبح كاملا، وهذا أيضا ساهم في صناعة العقدة النفسية. الطفل والشاب في الموقف
هما شخص واحد. فتفسير ما حدث في موقف الشاب هو كونه كطفل تعرض للضرب، وهو الشاب ذاته الذي يعاني من انفصال خطيبته عنه بسبب كونه غير جذاب، لا يملك حدود شخصية، فهي مهما تمادت عليه لا يعرف الرد، وهذا ما جعله يتعلق بإنسانة تتمادى عليه، وهذا ما جعله يعاني قرحة المعدة والاكتئاب. أعرف أنك عزيزي القارئ تستغرب كون هذه الظواهر كلها مرتبطة وتشكل وحدة واحدة، ولهذا صار النظام الطبي والنفسي عاجزا في كثير من جوانبه، بل وفقد الناس الثقة بالأطباء والأخصائيين النفسيين، وبدأوا بالتوجه لعلاجات بديلة مثل الطاقة والوعي والتنفس والطب الصيني وغيرها. السبب أن العلاج قاصر ولا يوجد علاج حقيقي حتى عند صاحب الحائط الذي يغرق بكمية الشهادات عليه، وما الفائدة منها إن كانت لا توجد نتيجة حقيقية؟ المرض والعلاج الحقيقي: التصلب اللويحي والتصلب الجانبي الضموري. كل امرأة صادفتها بالعيادة وكانت تعاني هذا المرض العصبي ونوباته، كانت قصتها إما تحمل عقدة المسؤولية، شعور دائم بالتقصير وإلزامية أن تقدم المزيد، والشعور بالذنب إن لم تفعل ذلك اتجاه شريكها وأسرتها وأبنائها، أو آلية السلبي اللطيف التي تجعلها تضع الناس دائما أولا، أو عقدة الاستحقاق، التنازل الدائم والرضا بالقليل في كل جوانب حياتها. هي الفتاة التي تنصت لمشكلات أمها من أبيها وهي ما زالت طفلة، وتلتزم بتعليم إخوتها بدل أن تخرج لتهتم بنفسها، وتضطر إلى الزواج من شخص لا تريده لكي لا تخذل أمها التي لا تريدها أن تكون عانسا. مصطلح وهمي دمر المرأة العربية وربط استحقاقها بالرجل. تعيش مع رجل إما غير مكترث ببناء رابطة عاطفية، وإما متماد، وتنجب طفلا تلو الآخر بلا وعي بالسبب، وتعمل فيما لا تحب. هذا إن عملت. بعد هذا كله لا حيلة للجسد سوى أن يصرخ بمرض لعلها تستيقظ من هذا السبات وتبدأ بمواجهة نفسها. دراسة أجريت سنة 2012 تثبت وجود برنامج للتحكم بالضغوط النفسية، وردات الفعل على الظروف جعلت المشاركين به من مرضى التصلب يظهرون نسبة أقل من التشوهات الميلينية بالدماغ مقارنة بمن لم يخضعوا للبرنامج. الشخصيات التي عانت التصلب الجانبي كانوا يشتركون بكونهم مثاليين ولا يعبرون عن ألمهم، كونهم يعتبرون التعبير نوعا من الضعف، قشرة الصلابة، ويقسون على أنفسهم بطرق غير صحية، ويكون بعضهم مهووسا بالإنجاز على حساب صحته النفسية والجسدية، ويتناسى الاهتمام بالجوانب الأخرى وبناء الروابط مع من يحب. حوار مع مريض التصلب لويحي. فتاة في 30 من عمري، مجدة ومجتهدة جدا في عملي وعلى درجة عالية من الإنجاز، لكن بعد أن ينتهي وقت العمل أجد حياتي فارغة. لم أتعلم في طفولتي كيف أبني الروابط، وأبي الذي كنت أحبه لم يتواصل معنا بعد انفصاله عن أمي. كانت أمي ربة منزل غير واعية، تركز فقط على ضرورة الدراسة الأكاديمية. حرمت من تكوين روابط اجتماعية، بل ولم أعرف كيف يمكن تكوين هذه الروابط. أما عاطفيا فكنت دائما أحلم بقصة الحب التي لم تأتي، لأني لم أعرف كيف أبني أي رابطة مع الجنس الآخر في ظل بيئة تعتبر وجودي بقرب رجل جريمة. لا أملك سوى إخوة رجال
شغلهم الشاغل ما أرتدي ومتى أعود للمنزل، وأن أستأذنهم في خصوصياتي، لكني لم أستطع يوما مشاركتهم بما يدور في خاطري. الوحدة أهلكتني، وعندما تقدم لي شخص خطبة تقليدية وافقت لكي لا أكون وحيدة، لكنه كان طفلا ساذجا يبحث عن أم تربيه، وكوني أخذت دور الأم أصبحت مستنزفة كارهة للحياة، إلى أن بدأت النوبة الأولى من التصلب اللويحي، وشخصني الطبيب بهذا المرض المزمن، القولون العصبي أو التقرحي أو قرح المعدة أو الارتجاع، عنف جسدي أو تحرش جنسي أو ترهيب بالطفولة أو تسخيف شعور، كلها أمور مشتركة لكل مريض يدخل عيادتي بمشكلات مثل هذه بالجهاز الهضمي. الطلبة الذين يعانون عقدة الدراسة لتركيز أسرهم عليها ومخاوفهم من الفشل، تجدهم قبل الامتحان تستفحل عليهم هذه الأعراض، وكنت دائما أتساءل حينها: كيف يا ترى أرى زملائي لخوفهم النفسي من الاختبار يعانون في جهاز غير متصل بالدماغ؟ لكن في الواقع الدماغ والجهاز الهضمي وثيقتا الاتصال ببعضهما بعضا عصبيا. تلاحظ صعوبة في الاتصال بالشعور، أي معرفة ما تشعر به باللحظة، وصعوبة في التعبير عن الشعور عند أغلب هؤلاء. الفتاة التي كلما تحدثت أمرتها أمها بالصمت، والشاب الذي أراد التعبير عن خوفه بسبب تنمر زملائه وجد والده ينعته بالضعف ويطلب منه تناسي الأمر. كل منهما يجد الحل الحقيقي بالصمت وإخماد المشاعر وكبتها. وحين أسألهما في العيادة: كيف شعرت اليوم عندما أردت مشاركة أبويك بشيء وسخفك لا يعرف الرد؟ وربما أصبح متبلدا في الشعور فيقول: هو أبي أو أمي هكذا منذ زمن ولا يؤثر بي الأمر، إلا أن كل منهما لا يعرف كيف يعبر عن مشاعره أبدا. قاعدة نفسية: الأغلب يعتقد أنه عاش طفولة جيدة، غير مدرك أن الصدمة النفسية التي يتعرض لها الطفل تنتج من أي إساءة بسيطة قد لا ترى بالنسبة لك. حوار مع مريضة التهاب الأمعاء كورنوز: تعرضت للتحرش الجنسي بشكل متكرر من قبل أخي الكبير، وكنت حينها أشعر بخوف شديد ورعب جراء ما يحدث، لكنني كنت أخاف مشاركة أسرتي لأنهم كانوا في غالب الأحيان يلومون أختي على أي أذى تتعرض له من إخوة الرجال ويجرمونها، ففضلت الصمت. تعرضت للضرب المبرح من إخوتي الشباب في عمر 13 عاما لأنهم اكتشفوا أنني أتحدث مع شاب، وكانت علامات الخيزران على جسدي تاركة أثرا مخيفا. يومها بكيت وبكيت إلى أن سئم البكاء مني. عشت متمردة فيما بعدها على قوانين الأسرة، وخضت بشتى صور العلاقات الجنسية لأني لم أشعر أن لجسدي قيمة. وفي عمر 19 بدأت أمعائي تصرخ وشخصت بهذا الداء. والمضحك المبكي أن لا أحد يا دكتور سألني عما مررت به من الأطباء، حتى طبيب نفسي برر لإخوتي في سلوكهم بالماضي وركز على الدواء للقلق وأعراض القلق، متناسيا أن ينصت لي عن سببه. وأما الأطباء البشريين فهم لا يعترفون بما أمر به نفسيا للأسف. أمراض المفاصل: يا ترى لماذا تهاجم مناعة الإنسان جسده وخلاياه؟ هذا ما يحدث في هذه الأمراض. الخلايا المناعية لجسدك تهاجم أنسجة جسدك وأعضائه. أليس هذا أمرا مريبا؟ لو تتأمل الأمر قليلا، كما انقلبت ضد نفسك وخنتها حين كبت مشاعرك، هكذا ينقلب جسدك عليك ويهاجمك، وكأنك صرت عدوا لنفسك نفسيا وجسديا.
كم هو أمر مؤلم أن يكون الإنسان لهذه الدرجة عدواً لنفسه، والأشد وجعاً أنه تبرمج دون إرادة ليكون هكذا. وأنا أكتب هذه الأحرف لا أستطيع إيقاف الدموع التي تنهمر من عيني، لكوننا ما زلنا غير مدركين سوء التشوهات التي نتعرض لها. وفي عملي أقابل الكثير من المرضى لا يعرفون أن هذا مصيرهم، لكونهم لا يملكون الوعي بالعقد النفسية والآليات المؤدية لهذا الصراع. أجمعت الدراسات المتعلقة بأمراض المفاصل على أن العامل النفسي والاجتماعي في حياة المريض له دور جوهري في تحديد حدة المرض والنوبات التي يشن فيها هجومه عليه بين الحين والآخر. أغلب الأمراض التي تم التطرق لها في جميع أجهزة الجسد تشترك في كونها تحمل نسبية من الغموض في سببها، وفي كونها تأتي على شكل نوبات إما تختفي وتعود، وإما تظل تتفاقم. والألم هو صوت الجسد وإشارة منه على أنك يجب أن تفيق من سباتك وتبحث عن السر الحقيقي لما تعانيه. أنصح بقراءة كتاب عندما يقول الجسد لا للطبيب جابور ماتيه، الذي كان مرشدا لي في كتابة هذه الصفحات ومعينا في فهم الارتباط العميق بين النفس والجسد. وهو إنسان يذكرني بتوجهي، فقد خلق علما خاصا به ورفض الطرق التقليدية، وعرف أن الحقيقة لا تكمن دائما فيما تختاره الجامعات والمؤسسات الطبية كمنهج لندرسه، فهناك الكثير يحدث خلف الكواليس. حوار مع مريض التهاب الفقرات التصلبي. كان أبي قاسيا، وكنت لخوفي منه مضطرا أن أتحول إلى العدوانية والتصادم الدائم لأحمي نفسي منه. أمي لم يكن لها دور في التنشئة سوى الاعتناء. عندما اختلطت بالشباب في المدرسة أدركت أن الأمر كالغابة، إما أن تكون وحشا كاسرا صلبا تصادميا، وإما يتم كسرك من قبل المتنمرين، خصوصا أني كنت في مدرسة أغلب من فيها من أصول مختلفة عن أصلي، فكنت في وضع خوف مستمر وفي حاجة إلى أن أكون قويا دائما ولو كانت قوة زائفة. لم أعترف يوما بمشاعري، فالمشاعر ضعف للرجل. كلمة أخاف أو أتألم أو أحزن لا أذكر أني نطقتها مع أحد، ولا أعرف لماذا يبكي البشر. الغضب في داخلي على مستوى عال، وأنفعل بسرعة دائما، إلى أن بدأ الألم في أسفل ظهري، وشخصت من قبل طبيب الروماتيزم بهذا المرض، وللأسف رغم أنه مختص لم أجد لديه علاجا حقيقيا سوى أدوية تخفف التهاب من ناحية وتضرني من ناحية أخرى. وكلما سألته عن سبب المرض وكيف أزيله يرد بأنه مزمن لا علاج له، وكلما ذهبت له أضاف دواء مضاد التهاب جديد، وكل واحد منه أشد ضررا من الآخر، من الكورتيزون أو البروفين أو الأدوية البيولوجية التي أذتني كثيرا، ولكنه مصر أن أستمر عليها رغم الضرر. وبدأت أفقد الأمل في الطب الحديث. ملاحظة طبية: طبيب الروماتيزم في هذه الحالة كان يطبق ما درسه، ولكنه غير واع بالبعد النفسي كمصدر، وأن العلاج يكمن في التركيز على طبيعة الحياة التي يعيشها الشاب. فالعلاجات المضادة للالتهاب لا تعالج المصدر، بل تتعامل مع النتيجة. والأدوية البيولوجية تحمل من الأخطار ما لن يسعفني كتاب كامل في شرحه، وسعرها باهظ جدا، والمستفيد الأول من هذا هم شركات الأدوية. هل تعلم أن حقنة واحدة قد يصل سعرها $2000؟ ويا ليتها تزيل المرض من جذوره. لرضيت بهذا المرض مقابل القيمة المضافة.
سرطان الثدي والبروستاتا والمبيض والرئة وغيرها. قد يحمل الجسد خلايا تالفة أو غير طبيعية، لكن في ظل وجود جهاز مناعي صلب يستطيع إصلاحها أو إيقافها عن الانقسام والازدياد دون وجود خطورة. كبت الشعور كما عرفنا نتاج عقد نفسية أو صدمات يحفز الجهاز الهرموني والعصبي ليعمل بطريقة تثبط من قدرات الجهاز المناعي، مما يسمح للخلايا السرطانية بالنمو والسيطرة. الباحثين في كثير من الدراسات صاروا يملكون القدرة على توقع من سيزداد السرطان في حالته ومن سيتشافى، بناء فقط على تحليل نفسي تفصيلي للظروف التي عاشها سابقا وصدمات تعرض لها. وهل يا ترى ما زالت هذه الصدمات موجودة هي أو نتائجها، أم أنه خضع للتشافي؟ حوار مع مريضة أصيبت بسرطان الثدي. أعيش مع زوج لا أحبه، وأحب شخصا لا أستطيع الزواج به. لا أملك القدرة على الطلاق بسبب ظروفي المادية، ولأن أسرتي متمادية اضطهادية متسلطة، ولأنني أملك أطفالا. حاولت أن أحب زوجي لكنه لا يريدني سوى صورة اجتماعية. أدمن من أحب وهو يعاملني بعدم اكتراث، ولا أفكر سوى به كمتنفس من هذه الحياة التي لا تمثلني، وأجبر نفسي على الإكمال. كل يوم أصعب من التالي، وبدأت بفقدان الشغف في الحياة إلى أن ظهر الورم في صدري. الأمراض الجلدية، الثعلبة وطفح الارتكارية والصدفية. حوار مع مريضة ثعلبة. أشعر دائما بالذنب لأني لا أستطيع الانضباط بطقوس الدينية، وهذا يشعرني بأني إنسانة عاصية. كما أشعر بالذنب لكوني أملك مخيلة جنسية خصبة ولا أملك شريكا، وشعورا بالعار لأن أسرتي لو عرفوا هذا عني لربما تبرؤوا مني. وكنت دائما أعيش بهذا إلى أن شخصت بالثعلبة. عقدة الذنب أسوأ عقدة تدل على أنك تعيش بطريقة خاطئة. في هذه القصة الفتاة عاشت بأسرة محافظة مثالية متدينة، فكانت تحصل على التقبل من كونها ملتزمة بالطقوس الدينية، وهذا ما خلق رابطة روحانية غير سوية في عالمها تبنى على الذنب والخوف والعقاب. وهذه الانفعالات السلبية من المستحيل أن تبني رابطة حب حقيقية وشعورا بالتقبل اتجاه ما تعتقد به. الحاجة الجنسية هي جزء من الطبيعة البشرية، وإن تم كبتها ستظهر بطرق غير سوية. بدل العار يجب أن تتقبل نفسها وتتفهم سر ما يحدث، وتراجع مفاهيمها الروحية والجنسية، لأنها منفصلة عن الواقع، تضر ولا تنفع. حوار مع مريضة الصدفية. كان أبي قاسيا على أختي لكونها لا تحصل على الامتياز الأكاديمي، ولهذا كنت أبذل قصارى جهدي لأكون متفوقة، وكانت أمي تمدحني لأني لا أشتكي كإخوتي، وهذا جعلني أحاول دائما المحافظة على قشرة الصلابة. وكوني فتاة لست ضعيفة وأكتم كلماتي وأبتلع مشاعري، تزوجت برجل طفل، صرت أتحمل مسؤوليته مع أطفالي، ولم أتطلق لكوني لا أريد خسارة صورتي أمام أسرتي بكوني الفتاة المثالية بالأسرة. تعلقت بصديقة لي عاطفيا، وأشعر دائما معها بعدم التقبل واللا أمان، فهي تسيء فهمي وتبدأ اتهامي على كل صغيرة وكبيرة، ولكنني لا أريد أن تتخلى عني، فهي متنفسي الوحيد في هذه الحياة. بدأت أشعر بتوتر دائم وأغضب على أتفه الأشياء، ولا أستطيع تغيير أي دائرة من حياتي. بدأت تظهر الصدفية وتزداد، ولا علاج طبي جعلني أتشافى كليا. القرار دائما مصحوب بثمن، ولا نضج يأتي دون ألم.
هذه المرأة اختارت أن تدفع الثمن في صحتها النفسية والجسدية مقابل المحافظة على صورة خارجية للفتاة المثالية الصالحة أمام الأسرة والمجتمع. المثل الشهير "لم يفت الأوان بعد" لا ينطبق في مثل هذه الحالات، فكلما عرضت نفسك لأذى وسم بيئي تكونت لديك مكبوتات شعورية جديدة وعادات ترتبط بحالتك النفسية وإعداد لمرض جسدي. فإن اتخذت هذه الفتاة قرار الانفصال اليوم سيكون 1000 مرة أفضل من بعد سنة، لأنها بعد سنة ستكون راكمت من الانفعالات والعادات ما يصعب عليها اجتيازه، وكأنها كانت سجينة لسنة واحدة، ولكن القيود التي وضعت عليها زادت الحكم ل5 سنوات. الأمراض التي تطرقت لها هي فقط بعضا مما قد يمر به من يعاني الكبت، ولا يسعني في هذه الصفحات في تغطيتها بشكل شمولي. ملاحظة تاريخية: في الطقوس الشمانية القديمة كان ينظر إلى الأمراض الجسدية كنتيجة لعدم الانسجام الذي يعيشه الإنسان بين ما يشعر به وما هو عليه بالواقع، مدى صدقه مع شعوره، أو الخوف. الخوف يخلق الواقع، أو فقدان الروح، عدم معرفة الإنسان لنفسه، مما يؤدي لحياته كبرنامج فاقد الشغف في الحياة. وكم أرى حقا هذا في تلك الرؤية القديمة لأصل المرض. قاعدة نفسية: في تنشئة الطفل يجب أن يكون الاعتماد على الأبوين متزنا، فإن كان مفرط الاعتماد عليهما سيكون هشا خائفا مدللا، أو إذا كان مفرط الاعتماد على ذاته قد ينسحب من التعبير عن مشاعره ليظهر مسؤولا قويا، وفي كلتا الحالتين سيكون عرضة للمرض الجسدي. ملاحظة طبية: النسبة الغالبة لتطور الدماغ تحدث في الطفولة، وإن لم يتلقى الدماغ التغذية الكافية من رسائل التقبل والحب قد يصل إلى مرحلة لا يعرف التفرقة ما بين الخطر الحقيقي والوهمي، فقد يعتبر التعبير عن الشعور نوعا من الخطر أو العار لأنه لم يرى تقبلا للتعبير. العلاج الواقعي يرتبط بضرورة أن نخوض في الصدمات النفسية ونمر في بحث تحليلي لكل ما عاشه المريض سابقا وما يمر به حاليا في بوابات حياته الأساسية. أي علاج لا يربط النفس بالجسد، الماضي بالحاضر والمستقبل، التحليل الشمولي لما مررت به وكيف ينعكس على حياتك اليوم ومستقبلك سيكون قاصرا. لا يحس بهذا إلا من يعاني مرضا جسديا لا حل له، أو مرضا نفسيا لا إجابة لسره. هنا يجد نفسه أمام المختصين الذين يشيد بهم الناس لكثرة شهاداتهم، وسيصدم أنهم لا يملكون علاجا حقيقيا، وهذا ما عشته سابقا، وسيضطر إلى أن يخوض ببحث تفصيلي بنفسه عن سر ما يمر به. ولا تنسى أن المريض لن يكترث لشهادتك العليا إن لم تجد له طريقا حقيقيا للتشافي، وليس طريقا مخدرا مسكنا لما يمر به. المرض بين الواقع والوهم. فهمت عزيزي القارئ من قسم الخوف كيف أنه قادر على خلق واقع للإنسان من خلال إقناعه بالمنطق بأمور تجعله محتجزا. الأمر ذاته ينطبق على المرض الجسدي. مثال: يخاف من مرض الديسك بالظهر أو الانزلاق الغضروفي. يبدأ الجهاز العصبي من خلال تفعيل النظام الشبكي بالتركيز على أعراض قرأها في الإنترنت عن مرض الديسك، ويبدأ بملاحظة الأعراض. يبدأ بأداء تمارين يعتقد أنها ستفيده، ولأنه لا يتقنها ربما يؤذي نفسه، وتزداد ملاحظة الأعراض كأنها حلقة شريرة تجعله يعيش منغلقا في واقع وهمي، ولكنه في الوقت ذاته حقيقي،
فهو فعلا يعيش الأعراض، لكنها وليدة وضعه النفسي وخوفه المفرط من وجودها. التحليل: لاحظت في عيادتي أنواعا متعددة من الأمراض الجسدية التي خلقها الإنسان لنفسه ويقاتل جاهدا لتبقى من خلال البحث عن علاج. كلما ركز على الأمر وأعطاه قيمة عظم في عقله وزاد تركيزه على أي شيء يرتبط بالأعراض. الغريب هنا أن العقل قادر على خلق الأعراض كاملة، وكأنه فعلا يعاني المرض ذاته إذا قرأ عنها. لاحظت هذا بشدة في حالات من يؤمن أنه تعرض للسحر، فهو يحفظ مجموعة أعراض يذكرها له الوسط المحيط، وتجده يعاني الأعراض ذاتها في واقعه الوهمي ويعيش تفاصيلها. والجدير بالذكر أن لا إنسان بالأرض غير مؤمن بالسحر أصابته هذه الأعراض ذاتها. لاحظ كلمة إيمان تتكرر في حديثي عن الأمر. آلية اليقين بشيء لها تأثير مباشر على الجسد بطريقة تكاد تشبه السحر، الذي لم أصدق به إلا بعدما شاهدت بعيني الكثير من الحالات تشقى أو تشفى بقوة الإيمان وحدها. ليس شرطا أن يكون الإنسان مؤمنا بعقيدة معينة، ولكن شرط أن يؤمن بنتيجة محددة. لا أنسى حين كنت طبيبا في المستشفى يدور في قسم الأورام السرطانية، وكان هناك مريضان تصادف أنهما يعانيان السرطان ذاته في المعدة. الأول كان بالمرحلة الأولى المعروف طبيا قابليته للشفاء، والثاني بالمرحلة الثالثة التي غالبا شفاؤها صعب جدا. في حواري مع الأول كان قلقا في رهاب من هذا التشخيص، ويحدثني كل مرة عن كونه يعرف أنه سيموت على يد هذا المرض، ومهما حاولت طمأنته كان يتخيل كل يوم كيف سيموت، وأنه سيصل إلى مرحلة لن يستطيع الأكل إلا من خلال فتحة في جسده. وكان يطالبني بأن أصدقه القول كم من الوقت بقي له في الحياة. أما المريض الثاني رغم أنه بالمرحلة الثالثة كان مبتسما هادئا، وكلما سألته إن لديه أي استفسار كان يرد علي أنه يعرف أنه سيتشافى رغم كل ما يقوله الأطباء، فهو يؤمن بصلابة جسده، وكان يأخذ أعشابا غير الدواء الطبي، ولديه يقين بكونها ستشفيه. وخلال 6 أشهر عرفت أن الأول وصل إلى المرحلة الرابعة وانتشر بجسده وسيموت قريبا، والثاني تعافى بأعجوبة. يومها صدمت، وكنت لا أعتقد أن هذا سحر كوني من السماء، بل أن هناك سرا خلف هذه الظاهرة، ويجب أن أعرف، لأنني لو اتبعت منطق الطب الذي درسته فهذه النتيجة تنافي المنطق الطبي تماما. وهنا بدأت بالتشكيك في كل شيء أخبرني به الطب وأقنعني أنه المنطق. أنت تختار المنطق الذي تؤمن به. اختار الرجل الثاني أن يؤمن بقوة جسده وأسقط المنطق الطبي كله، وكان يرفض أن يؤمن بما يضعفه، وقام بفعل يعزز إيمانه وهو العجبة. بعد بحثي اكتشفت أن السر لا يكمن في العجبة، بل بيقينه أنها تحمل الشفاء. في الطب لكي يتم اعتماد أي دواء على أنه فعال يؤخذ مجموعة من البشر ويتم توزيعهم على مجموعتين، مجموعة تأخذ الدواء الحقيقي ومجموعة تأخذ دواء وهمي. وإن كان الدواء فعالا أكثر من المادة الوهمية سيتم اعتماده. الغريب والذي دائما تتعمد شركات الأدوية إهماله هو كون الدواء الوهمي فعالا في 30 إلى 40% من الحالات. نعم، أعرف أنك صدمت، لكن هذه هي الحقيقة التي لا يريدونك أن تراها، فهي ليست من مصلحتهم. هذا يعني أن كل الأمراض كانت تتشافى نسبيا من دواء وهمي،
وليس بعدد قليل من يتشافى. لو كنا نريد اتباع المنطق الطبي فيجب أن تكون المادة الوهمية لا تشفي ولو حتى 1% من الحالات. هل تستطيع الآن ربط ظاهرة البلاسيبو بالرجل الذي قابلته بالمشفى وتشافى من سرطان بعشبة؟ قد يعتقد البعض أنني حين أتحدث عن شركات الأدوية وكأني أعيش في نظرية المؤامرة، لكني لست ساذجا لأعيش في وهم. أحاول أن أبين أن شركات الأدوية هي شركات تجارية في المقام الأول، هدفها صناعة دواء يكسبها ماديا، واقتصاد هذه الشركات الكبرى يفوق اقتصاد بعض الدول. لا تتوقع أنها تبحث عن صناعة علاجات رخيصة لأنها تحب لك الخير، فهذه هي السذاجة الحقيقية. فما هي مصلحتها من القيام بدراسة تبحث في سر البلاسيبو لكي تجد طريقة يتشافى فيها الإنسان دون الاعتماد على دوائها؟ ولو كانت ستمول دراسة لعلاج تحليلي أو كلامي أو فكري لا يعتمد على دوائها، كيف ستستفيد يا ترى؟ كلما اعتمد المريض على الدواء ربح الطبيب من وصفه، وربحت شركة التأمين من تغطية العلاج، وربحت شركة الأدوية لإنتاج المزيد. بعض الأطباء اليوم لو أزلت اعتمادهم على الدواء كمخدر ثابت لما وجدت مريضا واحدا في عيادته، لأنه فقير المحتوى. قال الطبيب الإغريقي صاحب القسم الطبي الشهير أبقراط: طاقة الشفاء الذاتي الطبيعية التي تسكننا هي القوة العظمى للتشافي. لتستفيد من تطبيق أسلوب البلاسيبو في واقعك، تخيل أنك ذهبت إلى طبيب وشخصك بمرض الصداع النصفي وقال لك هو مرض مزمن. إن أخذت الدواء وبدأت في العمل على حل الجذور النفسية والكبت الشعوري المرتبط مع أساليب الوقاية الحديثة منه ستتحسن. لكن إن بدأت بالبحث فيه ووجدت قصصا فيه حكايات لأشخاص عانوا منه بشكل أعاق حياتهم وبدأت تصدق بالأعراض التي ستحدث، فكأنك هنا بدأت تؤمن بالمنطق المسبق الذي تم وضعه من قبل المنهج الطبي، فتخلق واقعا مما قرأت وتشعر بالحاجة للانغماس في حقل من الأدوية الوقائية التي تؤخذ لأشهر أو الأدوية المسكنة، وكلتاهما تحمل ضررا ولا تعالج جذور المشكلة. أي شيء تصدقه عن ظاهرة ما وتؤمن به قد تخلقه في واقعك. فلو كنت لا تعرف قصصا أخرى عن الصداع لما خزن عقلك افتراضات مسبقة عما سيحدث، ولربما تشافيت وانتهى. هذه طامة يعيشها الكثير من البشر في ظل وجود مراجع الطب الحديث، فبدل أن نستفيد منها ونرى كل تجربة بتفرد، نبدأ بالاعتقاد بأن ما حدث في تجربة غيرنا سيحدث تماما لنا، لأن الأعراض كتبت مسبقا في الكتاب. بطريقة ما أصبحت القناعات الطبية المنطقية هي عدو متخف بلباس صديق تخدع الطبيب والمريض في كثير من الأحيان. فالمريض الذي قرأ الأعراض وأصبح يعيشها ما إن يخبر الطبيب بها سيوثق الطبيب التشخيص ذاته. قبل أي عملية لا تبحر في قراءة العواقب السلبية التي قد تنتج عن العملية، بل اشغل نفسك بشيء إيجابي ليوم العملية. ولا تعتمد أسلوب الطب الحديث في الراحة المفرطة حين تصاب بمرض، فالراحة تجلب الكسل للعقل، والنشاط يجبر الجسد على الشفاء الذاتي. صدقني لو كنا في حرب وأصبت بالحمى ستجد نفسك تتشافى بوقت قياسي مقارنة بما لو كنت في وضع أمان، وهذا نوع من التشافي الذاتي. التلذذ بالألم وخلق المرض من العدم. عندما يعيش الإنسان في تذمر دائم على مرض أصابه أو يضخم ما أصابه، يتفاعل الجسد باستجابة مباشرة
بالتركيز على أعراض هذا المرض، وهذا التركيز سيحافظ على المرض بطريقة غير مباشرة. تصادف شخصا يشكو دائما من كتفه، كلما قابلته تحدث كيف أن الإصابة منعته من تحقيق ما كان قادرا على تحقيقه. لا وعيا صارت هذه القصة التي تبناها كضحية لهذا المرض، وتعطيه نشوة كونه البطل الذي لم يصل إلى ما كان يجب أن يكون، وأنه لولا هذا المرض لحقق اليوم نتائج مختلفة. قصة مثل هذه إذا تبناها تصبح واقعه، ويحافظ لا وعيا على وجودها بكونه لا يأخذ التشافي بالجدية الكاملة. فإن سألته عن العلاج سيقول إنه ذهب إلى جميع الأطباء واحتاروا في حالته، لكنه في الواقع دائما سيبالغ في كمية الجهد الحقيقي المبذول للتخلص من هذا الأمر، بل ستجد اليأس سيطر عليه مما قلل مجهوده في البحث عن علاج. قصة مثل هذه أصادفها يوميا بالعيادة، وعندما أحدث الشخص عن طرق علاجية لا أجده جادا بالأمر، وبل يحاربني ليقنعني بأنه لن يتشافى، وبأن لا جدوى ترجى من المحاولة. مؤسف أن يصل الإنسان إلى هذه المرحلة من العداوة مع نفسه، ومثير للشفقة من يبحث عن قصة كهذه ليأخذ منها قيمته. التجربة الشخصية، نصيحة من طبيب ومجرب للمرض الجسدي والنفسي: لا تصدق كل ما يقوله الطبيب، فهو وإن كان يريد لك خيرا قد يكون مؤدلجا، خصوصا إذا أرادك أن تصدق بأنك تحمل مرض عضال لا علاج له، أو أن تكمل فقط في استخدام دواء مخدر طوال عمرك بادعاء أنه لن يضرك بشيء، فلا دواء لا يضر على المدى البعيد. وحتى لو كانت الكتب الطبية تؤكد ما يقوله، فالذي أتحدث عنه اليوم لا يدركه الكثير من الأطباء. ولا تنسى أنك تعطي قوة لما تؤمن به، وما إن تصدق بنظرية تضعفك ستعيشها كواقع. لو صدقت ما قاله لي أكثر من طبيب نفسي قبل 10 سنوات لكنت اليوم أعيش تعيسا في براثن الوسواس والاكتئاب. ولو صدقت ما قاله أول طبيب عظام صادفته لتركت رياضة كمال الأجسام التي أحبها. نعم، نحن في عالم جعل الطب محتكرا على من يكون متفوقا أكاديميا في المدرسة، ونسبة كبيرة من هؤلاء يكونون عبيدا للنظام ويرون الكتب مقدسة. الطالب المتفوق تفوق لأنه أتقن ما كتب في الكتب، وليس لإبداعه الفكري ونقده للكتب. نسبة منهم يكون تركيزه منصبا على الدراسة فقط، وتكون مصدر استحقاق لهم، فعندما يكبر ويحصل على لقب طبيب يعيش في غرور ذاتي ويعمى بالمنهج الذي درسه، فهو يستمد قيمته منه. لهذا فإن الكثير ممن يتخرج من كلية الطب لا يرى نفسه قادرا على أن ينتج علما، بل سيحفظ ما توصل إليه الغرب في الطب الحديث ويردده كالبغبغاء لا أكثر. إلا القليل الذي يلاحظ تجربته الذاتية ولا يرى البشر من خلال الكتاب، بل يصنع كتابا من خلال البشر. أعرف أشخاصا أصبحوا أطباء نفسيين، لكن حياتهم كانت دوما بين الكتب وليس البشر، ولهذا الإدراك الاجتماعي والعاطفي يكون بانخفاض حاد. عقد الطفل، فتجد التشخيص منفصلا عن الواقع، لأن هذه المهارات لا يمكن أن تدرس، ولهذا ستجد نفسك في بعض الأحيان تجلس مع مختص نفسي وأنت تفوقه بالوعي والإدراك، فترى ما يقوله مجرد هراء. وهذه الثغرة خطيرة في هذا المجال، لا يمكن أن يلاحظها إلا المدرك. نملك القدرة على تغيير الدماغ وخلق طرق عصبية جديدة، ولهذا أصبحت لا أصدق أي حقيقة طبية
عن العقل قبل تفحصها مرة تلو الأخرى، والتجربة والملاحظة مع المراجعين، لأنني أعرف يقينا أن العقل يملك قدرات تفوق كل ما توصلوا إليه، وأن الإنسان يملك قدرة مخيفة على التغيير لو فهم العقل بعمق. القانون: العقل والجسد وحدة واحدة، وكلما كنت عبدا لأنظمة عقلك زادت قدرته على التحكم في جسدك وخلق المرض الذي تخاف أن يصيبك أو تتوهم أنه أصابك. كبت الانفعالات الشعورية الإيجابية والسلبية هي ظاهرة ستجعلك تدفع الثمن غاليا في جسدك. ما إن يصيبك مرض عضوي تحقق دائما من جذوره النفسية، وإن عرفتها لا تهملها فتكون من الخاسرين. يجب أن تفهم الصدمات النفسية التي تعرضت لها كطفل وكيف لها أثر عليك اليوم بعقد نفسية تكون مصدرا للكبت الشعوري المستمر ومخاوف تحفز عقلك لخلق واقع لا يشبهك. يجب أن تستفيد من ظاهرة البلاسيبو ولا تهمل وجودها، فهي مفتاح حقيقي في علاج أي داء يصيبك. تذكر دائما أن الألم هو صرخة الجسد حين لا تستجيب له، وإشارة تحاول إيقاظك للخلل الذي يحدث في عالمك. تساؤلات وورقة عمل. أريدك أن تأخذ وقتك للتأمل في جميع الحقائق التي تم ذكرها في الأعلى، وللقيام بذلك اسمح لي أن أقدم لك التساؤلات حتى لا يكون كل هذا مجرد كلام نظري. أمسك بورقة وقلم وابدأ في الإجابة عن التساؤلات التالية. السؤال الأول: هل تنصت لجسدك وللإشارات التي يرسلها إليك، أو تهملها أو تأخذ دواء مسكنا وتنساها؟ اذكر أي ملاحظات على أعراض جسدية تصيبك بين الحين والآخر، وحاول أن تعرف أن لها رابطة بظروف نفسية أو كبت شعوري تمر به. السؤال الثاني: هل تعرف كيف تعبر عن غضبك بشكل صحي؟ هل تعرف أن كبته خطر جدا؟ اذكر المواقف التي تغضب بها واشرح كيف كنت تغضب. هل تعتقد أن هذه الطريقة صحية أو كنت لا تعبر عن غضبك أبدا؟ السؤال الثالث: هل تختار أن تعيش كما تريد أم كما يريد مجتمعك وأسرتك وتحاول تحقيق توقعاتهم عنك؟ اكتب كيف تحاول تحقيق توقعات الآخرين عنك وتتشكل على ما يريدون. السؤال الرابع: هل تعرف كيف تبني روابط حقيقية؟ هل تدري أنها أساس في حمايتك من المرض؟ اذكر الطريقة التي تبني بها الروابط والمواقف التي تقوم بها للحفاظ عليها.